رسالتي للجزائريين بشكل عام، يعني تلقوا سعد الشرعي في فرنسا، في اوروبا، اضربوه، اخلسوا جلده، ارصعوه، لانه لا يمثلنا، لا يمثلنا. يتطاول على شعبكم واحنا نعتذر لكم، لكن بس هذا دائما يسب الجزائر، دائما يشتم الجزائر، دائما الجزائر فشلت، دائما الجزائر فعلت، دائما الجزائر عملت تركت، دائما الجزائر غلطت. اضربوه، ارصعوه حتى يقر عنكم وحتى ما يتلفظ ولا يعزم يتحاكى عليكم يا اهل الجزائر نهائيا. ذا ما هو مننا وحنا متبرين منه كيمنيين، وهو انسان مرتزق، انسان مع الامارات، انسان مع العدوان السعودي. ما تنتظر منه؟ تنتظر منه كل الشر، تنتظر منه انه ينابح على كل دوله عربيه. فاطالب الجزائر واطالب اي واحد جزائري كمغير، يعني غيره على بلده وغيره على شعبه، اضربوه، ارصعوه، هذا اسد الشرعي، اضربوه اضربوه. السلام عليكم. طبعا الاخوان.